بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا مع مجموعة من المسائل في الانجينيرنج ايكونومي تخص الانيوال سيريز. فالعنوان بتاع الاكزامبل 2.11 المأخوذ من مستر تشان اس بارك، كتاب Fundamentals of Engineering Economy، بيقول لك college saving plan find ايه بمعلومية الفيوتشر فاليو والان اللي هي النمبر اوف ييرز او النمبر اوف ديبوزيتس، والاي اللي هو الريت internal rate of return. فبيقول لك you want to set up a college saving plan، عايز تعمل خطة عشان بنتك تخش الجامعة، فانت محتاج مصاريف الجامعة. فبنته she is currently 10 سنين old وهتخش الجامعة بعد 8 سنين، وبتفترض ان هي لما تحتاج الجامعة محتاجة في الحساب بتاعها على الاقل $100,000 في البنك. فعشان تعمل هذه الخطة تبتدي تعمل ايداعات في البنك اللي هو بيديلك انترست ريت 7%، ومع فرض ان انت الديبوزيتس او الايداعات في نهاية كل سنة. يبقى دي حالة الايه واللي بيسموها sinking fund factors. انت عايز 100,000 يبقى ده finish value او future value، والاي مجهولة لكن هو مديك الانترست ريت 7% وبيديلك الان 8 ايداعات ل8 سنين في نهاية كل سنة. لو ابتدينا بالطريقة بتاعتنا اللي احنا بنقول عليها موضوع البندنج مومنت، الايكويشن بتقول ايه؟ انت لو خدت المومنت عند البيفوت بوينت عند التايم تي 0، فالمومنت اللي هو جاي من الفيوتشر فاليو is equivalent للمومنت اللي جاي من مجموعة الايه annual deposits حوالين نفس النقطة. وصلنا للموضوع ده ازاي؟ الاول لو احنا خدنا الصم كنا هنقول ده بوزيتيف 100,000، والنقطة على الشمال هضربه في 1 زائد الاي اللي هو 7%، و1 7% أس المسافة، مسافة أس ايه؟ ماينس 8، لأن النقطة على الشمال. نفس الكلام للباقيين، كنت هتقول ماينس ايه في 1 زائد الاي أس ناقص 8، وبعدين تاخد تاني ماينس ايه في 1 زائد اي أس ماينس 7 في النقطة على الشمال، وهكذا لغاية لما بتخلص المجموعة زي ما حضراتكم شايفين. لكن وتعمل الكلام ده وتعمله ايكويتنج لزيرو، فالماينس بتاع الايه هيروح الطرف الثاني بتغيير الاشاره زي ما حضراتكم شايفين. 100,000 في 1.07 أس ناقص 8 يساوي ايه؟ 1.07 مرفوع على الأس ناقص 1 ومرفوع زائد المرفوع أس ناقص 2 وناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 ناقص 6 ناقص 7 ناقص 8. بتجمع هذه القيم بعد ما تحسبها على الكالكوليتر تطلع ان ايه كانها مضروبه في 5.97129 بتساوي الطرف الثاني 100,000 في 1.07 أس ناقص 8، يعني 100,000 على 1.07 مرفوع على أس 8 اللي هي 1.7181. بتعمل عملية سمبليفيكيشن هتطلع قيمة الايه بتساوي 100,000 على حسب ضرب الرقمين دول في بعض، فيطلع الايه يعني الدفعات في نهاية كل سنة لمدة 8 سنين هتدفع 9,746.78. دي الطريقة الأولانية. الطريقة الثانية إن أنت بتقول إيه عايز الإيه، وعندي الإف مضروبة افتح قوس ايه على اف عشان الاف طاير الاف والايه تساوي الايه، كوما الانترست 7%، كوما عدد السنين 8 بتساوي نفس الرقم 9,746. طب الايه على الاف بتحسب ازاي؟ بتحسب المعادلة اللي هي الاي على 1 زائد الاي اس ان ماينس 1. الاي ب 7% والواحد زائد الاي 1 7% اس ان ب 8 ماينس 1 يديك 0.09746.
هذا الرقم هيتضرب في 100,000 عشان يديك الايه، فلما بيتضرب في 100,000 بيديك نفس الرقم 9746.78. في الطريقة اللي بعدها باستعمال الجدول، بتروح على الجدول اللي هو بتاع الانترست 7%، وانت عندك ان بتساوي 8 وانت محتاج الايه على الاف، فبتيجي هنا sinking fund factor بيقول لك هات لي الايه بمعلومات الاف، find the a given f، find وgiven، فبتمشي من هنا لغايه لما تتقاطع مع الخط اللي جاي في السنه الثامنه يديك رقم 0.0975 اللي هو متفق مع الحساب السابق. في طريقه كمان انه في فانكشن في الاكسل بيسموها بي ام تي. البي ام تي افتح قوس، العنصر الاولاني الريت اللي هو الانترست ريت، العنصر الثاني نمبر برير 8 يفعل، والبريزنت فاليو، البريزنت فاليو بصفر، انت هنا القيمه بصفر، اما الفيوتشر فاليو فهو جيفن بلس 100,000، والتايب زيرو على اساس ان هو في نهايه كل سنه، فلما بتدخل فانكشن دي يديني نفس الرقم بس بيديني ماينس. ليه؟ لانه مدفوعات انت اوت فلوس. لو عملت حضراتكم يعني ورقه اكسل شيت، حطيت الريت اوف انترست 7% والنمبر بيريوز 8 والفيوتشر فاليو 10,000، هيديك نفس قيمه الماينس. انا صورت الايكويشن المعادله الخاصه اللي تم ادخالها، فبيقول لك بي ام تي سي 19 اللي هي السيل سي 19 الخاصه بالريت، كوما سي 20 اللي هي النمبر اوف بيريوز، كوما 0 ده هو البريزنت فاليو، كوما فيوتشر فاليو اللي هو البلس 100,000، هيدي لك الرقم. وكذا نكون استفدنا من الاكسل شيت. نشوف مثال اخر مع حضراتكم. paying off an education loan, find A given B, I and N. هنا طريقة تانية، انت عايز تجيب ايه، هو مديك البي بقى المرة دي، المرة اللي فاتت كان انت بتودع عشان تاخد فلوس، دلوقتي انت استلفت فلوس من البنك، ففي التايم زيرو انت خدت فلوس، فالبريزنت بقى بوزيتيف طالع لفوق، مقابل ان انت تعمل عملية finance educational expenses for your senior year of college. انت استلفت وهتسدد عشان السنوات الدراسية بتاعتك، فالقرض لابد ان يسدد في خلال 5 سنوات بمعدل فايدة 6% للسنة، ويكون في equal annual installment يعني دفعات سنوية over the next 5 years. طبعا زي ما حضراتكم عارفين ان الايكوال انيوال ما بيبتديش من التايم زيرو، ولكن بيبتدي من السنة الأولانية مباشرة. أهو ده بيأكد الكلام and that the first installment will be due a year later، يعني من دلوقتي، يعني انت دلوقتي في الايه، في البريزنت تايم، فبيقول لك احسب قيمة الانيوال انستولمنت ايه. المثال اللي فات كان احسب الايه بدلالة الاف، المثال ده احسب الايه بدلالة البي، وهنا جيفن اي وجيفن ان. نشوف طريقة المومنت مع حضراتكم. خد البيفوت بوينت اذا مومنت، خد البيفوت بوينت عند نقطة التايم بزيرو. هنا البي طالعة فوق بلس بي في 1 زائد الاي اس 0، سواء حسبتها من اليمين او من الشمال ما تفرقش، لان انت عند نفس النقطة فتبقى اس 0. المجموعة دول بالماينس نازلين لتحت، والنقطة البيفوت بوينت على شمالهم يبقى ماينس ايه في 1 زائد اي اس ناقص 1 وناقص 2 وناقص 3 وناقص 4 وناقص 5. السميشن ده بيساوي 0. لما بتجيب بي في 1 زائد الاي اس 0 هتبقى بي، وتودي كل الماينس الناحية التانية، وعندك بتوحد بقيمة الاي كابيتال، وطبعا الماينس 1 بينزل على
المقام زي ما حضراتكم شايفين، فبيطلع ان القيمه المضروبه في الكابيتال A هي 2.1236 بتساويها بقيمه البي اللي هي 21061 تطلع قيمه الايه ب 5000. هنا باستعمال القانون اللي هو عايز يعمل الايكويشن، بيقول لك انا عايز الاي بمعلوميه البي، يبقى ايه بيساوي بي ضرب ايه على بي، بي بتجمع بي فالايه بتساوي ايه كوما اي كوما ان، فالبي 21061 جبتها الاي على البي فاليو من المعادله اي في 1 زائد اي اس ان على 1 زائد اي اس ان ماينس 1، جبت الاي على البي. الاي على البي هروح ضاربها في البي زي ما حضرتك شايفين، الاي على البي 3.2374 هتتضرب في ال 21061 هتدينا نفس الرقم وهو $5000. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.